ميزك ستار للتصوير والمونتاج محمد الخليفاوي. أنا جند بكل حرب حافر للصيت، أنا جند بكل حرب حافر للصيت، من نرد قاعد ترد عافيتي. أنا جند بكل حرب حافر لصيت، من نرد قاعد ترد عافيتي. أنا لو يدري النسر ما بي زود، مو لهسه مشلب ببيريتي. أتذكر قبل لا ألتحق مرة، أتذكر قبل لا ألتحق مرة، وصيت الولد قلت له اجتهد واقرأ، باشر من يصير ملاء لازم تاخذ العشرة حتى تخليها بشاجوري. توادعنا بدمع. أتذكر قبل لا ألتحق مرة، وصيت الولد قلت له اجتهد واقرأ، باشر من يصير ملاء لازم تاخذ العشرة حتى تخليها بشاجوري. توادعنا بدمع والوطن لاقاني، قال له هلا فتوة السستاني. قلت له اللي ينهضم محبوب وشمتان، موشي يا بنت التارس راسي. فرق دقة القلب عن دقة البيبان، تلقى سوالف المسجون بس حيطان. الباعت لتراجيها بوقت بيكاش النسوان، باشر كشختها بتابوتي. وكنكم تريدون غزل وعلى التخرج ومن حقكم. فضيها عرس شبيك الا تكملين، فضيها. ميزك ستار للتصوير والمونتاج محمد الخليفاوي. فضيها عرس شبيك الا تكملين، ومتانية يقولون لك خريجة، مو حضرت غرفة اخشاب من العام، ما قلت هذا فلان يابس ريجة. فضيها عرس شبيك الا تكملين، ومتانية يقولون لك خريجة، مو حضرت غرفة اخشاب من العام، ما قلت هذا فلان يابس ريجة. اتندمت ما اخذت حكي الشياب، قالوا لي يخطب من وقت توفيجه، وقالوا لي تستاهل بقلبك ضمها، والكعبة قد ما حلوة حبيت امها. قالوا لي تستاهل بقلبك ضمها، والكعبة قد ما حلوة حبيت امها. يومية تحلى بعين قاع وفلاح، يا رب ليش وجوهنا مصخمها. قالوا لي تستاهل بقلبك ضمها، أول كعبة قد ما حلوة حبيت امها. يومية تحلى بعين قاع وفلاح، يا رب ليش وجوهنا مصخمها. الحلوة حلوة لو يخلوها بجير، والعوبة عوبة سليم اكون الطمها. قالوا لي تستاهل بقلبك ضمها، أول كعبة قد ما حلوة حبيت امها. يومية تحلى بعين قاع وفلاح، يا رب ليش وجوهنا مصخمها. الحلوة حلوة لو يحطوها بجير، والعوبة عوبة سليم اكون الطمها. سامع قبل من عطشان خريج، ولو بس شر اللي يكرهون. خريج اخلص وانحسب يا ناس خريج، باكر والقهاوي تحير بيه. ولا تلبسين الحصر ما ادري شو يصير، لا تلبسين الحصر ما ادري شو يصير، رحمينا وخلي ثوب شراهي. وعلى الحفل هم يلا لا تتعطلين، لا تخلين التخرج فاهي. على الحفل هم يلا لا تتعطلين، لا تخلين التخرج فاهي. بيا قمر عرب بس ما ادري ايش يصير، منا حطنا على ذاك الكاهي. من اول حكاية على الزلف خدرت هذيك عيونها، ومديت ايدي وچلبت بالمدري شي يسمونها. قالت لي شو جفك برد؟ قلت لها حيطان السجن ترتاح من يقرونها. وقالت لي ما احب الحرب، كان ليش كل هاي الرتب لاقتني فوق متونها؟ بس هي هم خيعونها، ملكت قلوب العاشقين بنظرة بين السماء والغصن وقفة أجنحة، جمعوا ورود الكون قلت حمامتي تغنين عن باقي حمام الأضرحة. لحد يتانين اعتذر ما يلتم المتبدي، الصوش من عنده اعترف ضيم السواتر والتعب سولفته للمو جندي. صح تعبتني وسومرت، بس انا عجبك ما طحت، خط النهاية ما قرب قلت لها منا نبدي. الحلوة تنحب من وقت، الحلوة تنحب من وقت، الحلوة تنحب من وقت يا مالت المو عندي. هي ليلة ليست كمثل السابقة، كنا جميعا بانتظار العاشقة، أقفال بيتي والعيون ونومها كذبت ولا زلنا نقول الصادقة. وقت الخيانة، وقت الخيانة تكتشف حتى الملح مو صاحب، من تنحن قبال الصور وتصير جنك حاجب، تكتشف روحك طالب، تشقق رسايلها كنت تكتبها قبل الواجب. وها ذكرت لوحدك لو ذكروك، ها ذكرت لوحدك لو ذكروك، جيتك ما تدخل ببال الملح. بالله اوقف خل ادور جسم زين، خاف ناسي لك مكان بلا جرح. صار التخرج وانتهت يا بنية، 4 سنين اش ما اشوف شوية، حق العميد وقبل غيرش طلاب، بس وحدة منش تدرس الكلية. حبيت غير صار التخرج وانتهت يا بنية، 4 سنين اش ما اشوف شوية، حق العميد وقبل غيرش طلاب، بس وحدة منش تدرس الكلية. حبيت غيرك بس عفتها ورديت، شفت الحلال يلوق للعلوية. تحلين حبيت غيرك بس عفتها ورديت، شفت الحلال يلوق للعلوية. تحلين كل ما خصرك قبال يميل، هيبة الجند بميلة البيرية. سنية سنية لو سولفت بابن النعمان، او تبكين لحسين واحس شيعية من ام السادس العطن عليك. السومرني يمك يا ضوى القمرية، لو ادري بالكلية تجمعني وياك من زمان مكمل اعدادية. لو ادري بالكلية تجمعني وياك كان من زمان نكمل اعدادية. اندل لزمت بخصرك انساها شلون، الشياب تندل لزمة العوشية. قلتي لي طق اليمنى ما قلت لك بات، هو انا غيرك ياهو بايت بيه. والسلام عليكم. استعداد تام لإحياء جميع المناسبات، أعراس، استقبال، أعياد ميلاد، حفلات إسلامية، وتوفير جميع أنواع الدي جي والإضاءة والليزر بأسعار مناسبة جدا ترضي الجميع. للاستفسار والحجز على الأرقام التالية: ميزك ستار للتصوير والمونتاج محمد الخليفاوي.